ومن نقب بيتا نقبنا عن قلبه، ومن نبش قبرا دفناه فيه حيا. هيهات هيهات غري غيري، قد بتتك ثلاثا لا رجعة لي فيك. يا أهل العراق، إني لأرى رؤوسا قد أينعت وحان قطافها، وإني لصاحبها. النثر الفني في العصر الإسلامي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. أيها المشاهدون الكرماء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في الحلقة السابعة من سلسلة تاريخ الأدب العربي. كانت الخطابة والوصية من أبرز أقسام النثر الفني في العصر الجاهلي، مع أن النثر الفني في ذلك العهد بالنسبة إلى النظم كقطرات في البحر الزاخر، وثمرات في الحديقة الغناء الواسعة الأرجاء البعيدة المدى. على كل، لما جاء الإسلام وزاد من قيمة النثر، استخدم الخطابة كثيرا لكونها منسجما مع الأغراض التي جاء لأجلها الإسلام، فبلغ بها غاية الكمال وجعل الأمر في أيدي رجالها، فازدهرت الخطابة في ذلك العصر. أما الخصائص التي كانت الخطابة تمتاز بها في ذلك العصر فجزالة ألفاظها، وفخامة تراكيبها، ومتانة أسلوبها، واقتباسها من القرآن الكريم والحديث النبوي الشريف، وانتهاجها منهج القرآن الكريم في الإرشاد والهداية والإقناع. وأما الطريقة، طريقة إلقاء الخطبة، فأشبه بالجاهلية، حيث كان الخطباء يقومون على نشز من الأرض، وفي أيديهم عصا، يرفعون أصواتهم ويبدأون الخطبة بحمد الله تبارك وتعالى وبالصلاة والسلام على رسول الله، وأما بعد. ومن أشهر خطباء هذا العصر محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، والخلفاء الراشدون، وسحبان بن وائل، وزياد بن أبيه، والحجاج بن يوسف الثقفي، وقطري بن الفجاءة، وطارق بن زياد، وغيرهم. وتجدون الخصائص التي ذكرتها لكم في خطبهم كلها. على سبيل المثال، اقرأوا خطبة زياد بن أبيه البتراء المشهورة التي ألقاها حين قدم البصرة واليا لمعاوية بن أبي سفيان رضي الله تعالى عنه. وكان الفسوق والفجور بالبصرة فاش ظاهر، فقام ولم يحمد الله سبحانه وتعالى، مخالفا لما كان رائجا في ذلك العصر من الطريقة. لم يحمد الله سبحانه وتعالى، بل قال: أما بعد، فإن الجاهلية الجهلاء، والضلالة العمياء، والغي الموفي بأهله على النار ما فيه سفهاؤكم، واشتملت عليه حلماؤكم من الأمور العظام التي ينبت فيها الصغير ولا يتحاشى عنها الكبير. ويقول وهو يهدد الحاضرين: إياي ودلج الليل، فإني لا أرى مدلجا إلا سفكت دمه. ويقول: حرام علي الطعام والشراب حتى أسويها بالأرض هدما وإحراقا. ويقول: قد أحدثتم أحداثا لم تكن، فإنني أحدثت لكل ذنب عقوبة، فمن غرق قوما غرقناه، ومن أحرق قوما أحرقناه، ومن نقب بيتا نقبنا عن قلبه.
ومن نبش قبرا دفناه فيه حيا. هذه هي الخطبة لزياد بن أبيه التي تمثل الأسلوب الذي كان رائجا في ذلك العصر. وهناك شخص آخر كان أفصح لسانا وأبلغ بيانا وأقدر على الكلام من هؤلاء الخطباء كلهم بعد النبي صلى الله عليه وسلم، هو علي بن أبي طالب كرم الله وجهه. فإنه تربى تحت إشراف النبي صلى الله عليه وسلم، وتعلم ما تعلم من القرآن الكريم، ونال ما نال من الحظ الوافر من التفقه في الدين، ثم عانى ما عانى من المشكلات والمصائب، ورأى ما رأى من المواقف والفتن والمشاهد، فأعمل لسانه الفصيح وقدرته البيانية للتعبير عما كان يلج في صدره من الحزن الشديد والأسف على الأمة الإسلامية، وحبه لله تبارك وتعالى وبغضه للدنيا. فإنه قال يوما وهو يتململ تململ السليم يخاطب نفسه، كان خاطب نفسه وقال: يا دنيا أبي تعرضت أم لي تشوفت، هيهات هيهات غري غيري، قد بتتك ثلاثا لا رجعة لي فيك، فعمرك قصير وعيشك حقير، من قلة الزاد وبعد السفر ووحشة الطريق. هذا الكلام الرائع الجميل المؤثر البليغ صاحبه علي بن أبي طالب كرم الله وجهه. أما أقسام النثر الفني الأخرى من الوصايا والحكم والأمثال والأسجاع فهي في هذا العصر كما كانت في العصر الجاهلي، غير أن فن الكتابة وفن الترسل بدأ في الازدهار في هذا العهد، ولكننا سوف نتناولهما في الحلقة الآتية. نظرا إلى الإيجاز نكتفي بهذا القدر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.